قرب زيادة شايف عشان دعمات. ان شاء الله وضع جيد. الحمد لله، الله يعطيكم العافية. ما شاء الله في هلا شباب على شغل. بس المكان 4000 كيلو 200 غرام. ناكل من جوا يا سيد المحافظ، ناكل على 9 صباحا. ايوه. ثاني يوم الساعة 9 صباحا كانت اول دائرة تفعلت. هون البس ولا كان عند الخضرة، كان هيك شوي يعني، بس اما موضوع الزراعة. لا، الزراعة والمدارس خط احمر عندنا، الزراعة والمدارس. لا، وبناء جيد يعني.